السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. اشتقنا لكم والله. رجعت لكم بأكلة جديدة ووصفة جديدة وأكلة سحرية، جاتو بالموز والبيكان. فهلا أنا شو سويت؟ عندي موز أنا محطوط كان برا وسود، طلعته من الموزات بستون سويتها مثل المي، صارت من 6 ل 8 موزات مستويات رايحين يعني نيفا. بدكم بيضة وحدة. هلا في كتير شغلات بالتلفزيون أو بالفيديو أو كذا بتلاقوا إنه بيضتين وأربعة وخمسة وعشرة. أنا حاستخدم بيضة واحدة، نص معلقة صغيرة فانيلا، ونص معلقة صغيرة ملح، ونص معلقة بيكنج صودا، ومعلقتين صغار بيكنج باودر، وبدكم 3/4 الكاسة سكر، وبدكم كاستين طحين، وبدكم كاسة من هذا البيكان، هذا مثل الجوز. اذا بدكم جوز كمان جوز بيمشي حاله، بتكسروه هيك شقف ناعمة وبدكم تخلطوهم. هي عندي زبدة أنا 3 كاسة زبدة سائلة حلوة. هلا المواد الجافة حنخلطهم مع بعضهم. فاهم شلون؟ خلط السكر مع الموزات وبحط الزبدة، وهلا البيضة خفقتها. هلا بحط المزيج شوي شوي. هلا حطيت البيكان شغف، وهلا بخلط على الخفيف. عندي قلبين، واحد ازاز وواحد ستانلس ستيل، بخيتهم هذا بزبدة وهذا بزيت. حطيتهم هلا بقلبين، حطيتهم هلا بالفرن بعد ساعة. هاي العودة، شايفين العودة هاي؟ هلا بتشوفها بغزها وبشوفها طالعة. شوف شلون محلاها، ما في شي، عفوت وبتطلع ناشفة. خليه يبرد على هالمشبكة. هاي حنقسمه من كناره هيك وندوقه. ان شاء الله يعجبكم. لا تنسونا من الشير واللايك والسبسكرايب. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.